رجال السلطة، السادة مفتي المصالح الخارجية اللي غير ممثلين على مستوى الدولة، السادة ممثلين الصحافة المحلية، الحضور الكريم. يطيب لي أن أرحب بكم في هذا اليوم بمناسبة انعقاد الاجتماع الأول بعد هذا الاجتماع الأول ديال اللجنة الإقليمية للتنمية البشرية برسم سنة 2014، اللي بطبيعة الحال الاجتماع ديال اللجان الإقليمية كنوقفوا فيه على التتبع والوقوف على سير المشاريع ومعالجة ما يتم معالجته وتقديم كذلك البرامج والمسابقة عليها من خلال المكونات ديالها. وكذلك بطبيعة الحال هذا الاجتماع الأول بالنسبة ل 2014 ديال اللجنة الإقليمية البشرية كيصادف الاحتفال بالسنة التاسعة بطبيعة الحال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي كانت انطلاقة ديالها سيدنا بنسرو من خلال الخطاب ديال 18 ماي 2000. ذلك بطبيعة الحال هذه مناسبة باش أنه يعني كيف وعدنا نفوسنا أننا كنخاطوا في واحد العملية اللي كتاخذ الوقت الكافي والأساسي باش يمكن لنا ندرسوا جميع المكونات ديال المتعلقة بالمرابج والمتعلقة بالمبادرة على المستوى ديال الإقليم، واللي كيدخل في إطار الأسابيع اللي كنسموها الأسابيع ديال التنمية البشرية. فاحنا دابا اليوم الحمد لله هذا الاجتماع ديال اللجنة الإقليمية، ولكن في نفس الوقت انطلاقه ديال الاسبوع الاقليمي الثاني للمبادره الوطنيه للتنميه البشريه، واللي خدنا على اساس الشعار ديالو المبادره الوطنيه للتنميه البشريه دعامه اساسيه للتنميه البشريه للتنميه المحليه. بطبيعه الحال في اطار التوصيات ديال اللجنه الاقليميه اللي كتعرفوا بان هذه السنتين الحمد لله كنشتغلوا في واحد الاطار ديال التوافق وديال الوضوح والمقاربه التشاركيه، واللي محينا على اساس انه هذه الاجتماعات ديالنا والتدخلات ديالنا وكذلك التفاعل ديال جميع المكونات ما كتبقاش غير حكر على ورق ومجرد انه اجتماعات او مداخلات جوفاء في الاجتماعات، بل كتبلور في اطار ملتقيات، ندوات، ايام دراسيه، وكذلك الزياره ديال واحد العدد ديال الاوراش. وكتشوفوا بانه زعما راه كاين واحد التقدم جد ملموس، وكاين واحد السلاسه فيما يخص انتقاء المشاريع وكذلك المواكبه ديالهم على المستوى ديال الاقليم. إذا سمحتوا، هذا البرنامج ديال الأسبوع الثاني الإقليمي للتنمية البشرية غادي يعرف بطبيعة الحال واحد العدد ديال الأنشطة. كاين تنظيم يومين دراسيين تواصليين مع اللجان المحلية للتنمية البشرية، وهذه مسألة جد مهمة وخصكم تشوفوا، لأنه أنا ما نكذبش عليكم كنمثلوا الجامعات الترابية، وكذلك بالدعم ديال السادة المناديب اللي كيمثلوا جميع الوزارات على مستوى الاقليم بطبيعه الحال، باش انه يعني تكون واحد الحمله قويه على مستوى ديال النقاش باش يمكننا نخرطوا ونكونوا بطبيعه الحال حنا السباقين. حنا خصنا نكونوا تقريبا حنا الاولين على المستوى الجهوي، ونكونوا متاكدين بانه الحمد لله حنا جد متقدمين. انا كنتبع المؤشرات ديال التقدم ديال المشاريع التنميه البشريه على المستوى المركزي. نقدر نقول لكم بانه راه الحمد لله حنا غاديين في واحد خطوه ثابته الحمد لله، ولو انه كاين واحد الذكريات، والذكريات راها متاكد بانه ما كاينش شي واحد اللي عنده شي نيه سيئه اذا كان ربما اخطا في الحسابات. ما خصناش نعاودوا نرجعوا ليه باش يمكننا نمشيو ونتقدموا الحمد لله بخطى ثابته. فهاد اليومين الدراسيين كيهموا قطاعي التربيه والتنميه والصحه. كتعرفوا الاهتمام كبير هاد جوج المجالات اللي كيدخلوا في اطار ديال الخدمات الاساسيه اللي فيها الماء، الكهرباء، الطرق، وكتبعها بطبيعه الحال التعليم والصحه، وكذلك الاهتمام بالاشخاص ذوي الاحتياجات الخاصه
مع العلم انه اقليم خليجه راه كيتواجد في متقدمه فيما يخص العنايه بهذه الفئه من الاشخاص ذوي الاحتياجات الخاصه. وعاد كاين هناك زيارات ميدانيه غادي نقوم بها بعض المؤسسات اللي تنجزات في اطار المبادره، واللي بطبيعه الحال خصنا لابد نطلعوا على الطرق التشغيل ديالها والخدمات اللي كتقدمها. ف 2013 على باش نقول لكم راه كانت السنه ديال اعاده المقارنه. راه الا رجعتوا جينا نشوفوا المشاريع، كانت واحد العدد ديال المشاريع متوقفه، اما مشاريع عندها مشكل ديال العقار، اما مشاريع التركيبه ديالها ناقصه، اما مشاريع ربما كاين مشكل ديال الاشراف لا ميتريز دوفراج. هذا المشكل ديال الاشراف راه مساله اساسيه ومهمه، وانا غادي نحاربها مزيان بالدعم ديالكم جميعا، لان كنلقاو المشروع مكلفين به 3 ديال الناس ولا 4 الناس، يعني كنهضر معنويا. العامله مكلفه به، مكلفه به البلديه، مكلف به الوزاره، مكلف به شي جمعيه الى غير ذلك. هذا الشيء خصنا نحاربوه بطبيعه الحال، وحنا كنتقدموا. علاش؟ لانه خاص تكون عندنا ثقه. الى واحد الجمعيه كتمثل المجتمع المدني كنثقوا فيها، واخويا نعطيوها الفلوس وهي تشتغل وحنا نوقفوا. البلديه اخويا، البلديه راه عندها المسائل ديالها وعندها الصلاحيات ديالها، المجالس المنتخبه عندها الصلاحيات ديالها. رؤساء الجماعات راهم امير الصرف، راهم متعودين كيديروا سميتو، واخويا نعطيه. علاش انا كيجيني سميتو انا خصني نخدم جهتي وعاد نسالي والاخر يبدا الى غير ذلك. نعطيو الدعم، نعطيو الامكانيات كلها، نعطيو هذا رئيس الجماعه والجماعه يشتغل ونتعاونوا. اذا كان خاصه فيما يخص ربما بانه كان يتحمل خاصه التصوت الى غير ذلك، فكتكون واحد المواكبه تقنيه الى غير ذلك. فهمتي؟ فلهذا انا كنظن بانه هذه مساله جد مهمه واساسيه، وراه ربما النتائج ديالها غادي تبان مع اواخر 2014 اللي غتبدا هذيك المشاريع كتبدا كتنفذ. الزياره اللي كنا درناها فين هو السيد المندوب ديال الصحه؟ ما كاينش السيد المندوب؟ كنا بعيد. ما كاينش هو؟ جهه دونك بحال دابا هذا ديال كنا درنا زياره للمستشفى الاقليمي، كاينه واحد السيده مسكينه مكلفه واحد الوليد صغير وواحد الوضعيه وخلده وداكشي هو هذاك، وما اكثرهم هاد الاطفال ديال الاطفال الموفين. بطبيعه الحال هاد المساله انا شفت هاد الحاله، شفتها هذه عام سنه ياك شي عام تقريبا ولا عام شي 14 شهر كذا. اليوم هو الصحه حقيقه، احنا وفرنا الاعتمادات، راه في دراسات. المشروع داز في البلان داز في اجونسي بي، انا داز في الوكاله الحربيه في التصنيف. هذا مشروع جد مهم اساسا، لهذا ولو هذا فهمتي ولو يكلفنا الوقت اللي خصو يكلفنا اذا لحقنا على السكه وعلى ذلك وغادي ينطلق، ولكن ما يكونش عنده وخدنا جميع الاحتياطات ديال الاطفال المهملين. راه اساسي ان شاء الله غادي هذا، ولكن في الاخر كله الاطفال المهملين راه الاخر كله هذه راه جد مهمه واساسيه. كاين بطبيعه الحال كاين هذه القضيه ديال بعض المتجولين بطبيعه الحال هذه ظاهره اقتصاديه اللي حقيقه اجتماعيه واقتصاديه لانه مهمه واساسيه، وحنا ما كنخرجوش على السياق لانه على مستوى الناس اللي كيقلب على كنشوفوا كيشريو جوج كيشريو على الكره وكيحكروا عمليه جد مهمه واساسيه، راه على مستوى ديال الخليقه، على مستوى ديال الواتساب، على مستوى ديال هذا كاين مغاربه مهمه. فهمتي؟ فضائيين في واتساب راه تقريبا غادي يوصل القيمه ديالهم 5 مليون 500 ألف درهم. كاين المدينه ديال الخليقه تقريبا 2 مليون درهم، كاين بجاج 1 مليون درهم، وكاين هناك واحد الاقتناء ديال العربات مجهزه وصحيه اللي باعيه للفطائر والحلزون. كاين هناك كذلك بناء مراكز وفضاءات اجتماعيه وتربويه بالاحياء المستهدفه وبالجماعات القرويه. كاين عندنا 3 مراكز اجتماعيه لقرب مدينه وزم، هادو راه تقريبا راه جوج تعطاو المسائل ديالهم، وكنعرفوا المشاكل اللي كانت فيها في الاول، ودرنا اجتماعات متعدده، مشكل مع العمران، مشكل مع هذا الى غير ذلك، وقلبنا على واحد العدد ديال المهندسين المعماريين اللي في واحد المستوى كبير باش ولو انه كانت المبالغ محدوده شي شويه، كان ربما نديروا اكثر، ولكن راه طلبنا من المهندسين المعماريين باش يديروا واحد الهندسه معماريه اللي كتمكن انه تنجز هذاك المشروع ويكون كيشتغل، ولكن يمكننا نديروا منه بحال سيتون ايتاب. غدا بغيتي دير اون دوزيام ترونش ربما غادي يمكن لك غادي تجي ودير واحد الطبقه اخرى ولا توسع الى غير ذلك.
ولكن راه النماذج اللي كاينه راه تبارك الله غادي تكون في واحد المستوى جد مهم واساسي. بحال هادو دابا ديال وزن تقريبا راه 6 مليون 700 الف درهم. كاين مركزي متعددي الاختصاص المدينه مخلكه 2 مليون 400 الف درهم. مركز اجتماعي وتربوي والرياضي بالجامعه القرويه بالفاسيس تقريبا 2 مليون و60 الف درهم بطبيعه الحال هذه مثلا. وكاين بطبيعه الحال الاولويه اللي معطيه الانشطه المدير الدخل بتخصيص 40% من البرنامج الافقي لهذا المحور وتعزيز مكانته بالبرامج الاخرى. وكتعرفوا هذه القضيه ديال الانشطه المدخل كيفاش الطريقه باش اننا يمكن لنا نواكبوا هذه الجمعيات او التعاونيات. راه اليوم كاين وضوح اكثر، كاين واحد اللجنه السيد كيجي يترافع سكون ابل المرافعه، يعني يدافع عن المشروعيه. اللي عنده شي مشروع واقف على رجليه راه مزيان، اللي ما عندوش راه غادي ينتظر. راه كاين حد اخر اللي يمكن له سميتو. كنا بحينا وانا حيت الاساس هادشي الانشطه المدير الدخل راه يمكن لنا نمشيو في اتفاقيات اللي يمكن لها تدوم اكثر من سنه او اكثر من سنتين. ماشي اليوم كل خطره غادي الا عندي السيد بان واحد المشروع ديالو كيطلب الوقت، لان ماشي راه غادي نعاون وحده غادي دير البغرير، ماشي بحال غادي نعاون واحد غيدير واحد الوحده وهذيك الوحده غادي تشتغل وفيها وحدات متعدده الى غير ذلك. فلهذا بطبيعه الحال كاين واحد الوعي كبير بهذه العمليه، وحنا ما كنتاسفوش على كون ان خدنا الوقت اللازم باش يمكن هذه المسائل يمكن لها تشتغل في واحد. وكاين بطبيعه الحال الفلاحه التضامنيه من خلال تشجيع ودعم التعاونيات الفلاحيه والاقليم انسجام مع توجهات مخطط المغرب. باش ما بغيناش نحبس واحد على المشاريع، قلنا ودي ما فيها باس غادي ياك السيد ضروري قلنا غادي نميكوا على هذا الشيء وما سميتو هذا الشيء ديال الماعز، هذا الشيء ديال الابقار، هذا الشيء ديال الاغنام، شي صافي صافي مارش با الله يرحمكم صافي. علاش؟ لانه الاقليميه ديال 2008 والمذكره التوجيهيه ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه للفتره الثانيه ديال 2011-2015 والقرار الاخر القرار العامل الاخير بتنظيم اللجنه الاقليميه للتنميه البشريه. بالنسبه لهذه اللجنه الاقليميه للتنميه البشريه كيترأسها السيد عامل الاقليم، وكذلك تتكون من 15 عضوا اخرين كيمثلوا سواء المنتخبون ولا المصالح الخارجيه للدوله وكذلك الجمعيات ديال المجتمع المدني والقطاع الخاص. يعني لا داعي للذكر ديال هاد الاعضاء لانهم راهم حاضرين معنا هنايا. بالنسبه للتشكيله ديال اللجنه الاقليميه للتنميه البشريه يعني كتنص على المقاربه ديال النوع. وفي اللجنه الاقليميه للتنميه البشريه عندنا 3 ديال النساء اللي هما كيمثلوا يعني النساء. بالنسبه للايام قبل التاريخ المحدد لعقد الاجتماع تكون دوره اللجنه عموميه. يمكن عقد اجتماعات استثنائيه للجنه سواء بدعوه من السيد عامل الاقليم او كذلك بطلب من سلوك ديال الاعضاء ديال اللجنه. الاجتماعات ديال اللجنه يمكن لها انها تنعقد سواء لدراسه المشاريع المقدمه في اطار البرنامج ديال المبادره وكذلك في بعض النزاعات اللي كتكون يعني كتهم بعض المشاريع ديال المبادره، وكذلك فسخ الصفقات والاتفاقيات المبرمه مع المقاولات لان بعض المجموعه ديال المقاولات الحمد لله حتى الساعه باقي ما عندناش فيها مشاكل، ولكن يعني ممكن ان اللجنه الاقليميه تنعقد لهذا الصدد. تكون مداوله اللجنه الاقليميه توزيع هذا المشروع ديال في المشاريع سي سيكل دو فورماسيون بروجيكت مانجمنت بروفيسيونيل، وكاين عندنا تدبير التغيرات لا كوندويت دو شونجمون، وعندنا دي زوتي فيروتيك للمايكروسوفت اكسل. هادو خلال سنه 2014. بالنسبه لسنه 2015 برمجنا ثلاثه ديال المواضيع اللي هي لا ميتريز دوفراج مهام صاحب المشروع والتخطيط الاستراتيجي والاطار المنطقي للمشاريع ولي زوتي بيروتيك اليات مكتبيه مايكروسوفت اكسس. شحال 30 ولا 20 21 عدد المستفيدين وانا عندي 20 مستفيد، عندي 20. الانتاج والتسويق والبيع، تقنيه الترافع والبحث عن التمويل، الانشطه المديره للدخل، دليل المخاطر الماليه، وهذا الدليل المخاطر الماليه اللي هو الخاص بتنفيذ النفقات ديال حاملين المشاريع في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. لان المجموع بالنسبه لسنه 2014 هو 19 يوم بالنسبه للجمعيات والتعاونيات. بالنسبه لسنه قريب من مدينه وزر 138,000 درهم. بالنسبه للاخرين كاع بالجهد هما في انتظار عقد اللجنه المحليه للتنميه البشريه،
بالنسبه لمحاربه الفقر الوسط القروي لولاد عيسى وجماعه الفاسيس، فهم كيساهموا ب 20,000 درهم على كل جماعه. المجموع اللي هو تقريبا 536,000 درهم كفاءة اللي كتهم تكوين ما يصل الى 456 مستفيد خلال 87 يوم تكوين. شكرا سيدي.